احتشد الاف الكلومبيين والسائحين في مدينة باستو جنوب غرب البلاد الاسبوع الجاري لمشاهدة موكب مهرجان البيض والسود السنوي الذي يصلط الضوء على نبذ التفرقة على اساس العرق او اللون يختتم هذا الموكب فعاليات الاحتفالات التي استمرت على مدار اربعة عيام وارتدى المشاركون فيها ملابس باللونين الابيض والاسود في تعبير عن الوحدة والمساواة اثناء الاحتفالات بالتنوع الثقافي والعرقي في كولومبيا انها لعبة الهوية حيث نلون انفسنا جميعا باللون الاسود نمارس هذه اللعبة الممتعة حتى نصبح جميعا كشخص واحد بغض النظر عن الوضع الاجتماعي او الارقي ويقول الكولومبيون ان المهرجان يحظى باهمية بالغة لانه يرتقي بالنفس فضلا عن نشره البهجة بين الناس وادرجت منظمة الامم المتحدة للتربية والعلم والثقافة يونسكو هذا المهرجان السنوي ضمن روائع التراث الشفهي اللامدي للانسانية في 2009 اذ يلقي الضوء على التقاليد الهندية والاسبانية والافريقية الموجودة في هذه الدولة الواقعة في امريكا اللاتينية محمد الجبالي بايتولوس